انا جيت لكم بصفقه تحفه. انا اشتريت، معرفش اشتريت حاجات قد ايه، بس يلا نشوف مع بعض. بصوا، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل سنه وانتم طيبين. قبل اي حاجه وتصلوا على الرسول عليه الصلاه والسلام في الكومنتات. تعالوا بقى اوريكم انا اشتريت مشتريات العيد. انا انخرب بيتي انا واستاذ مجدي. تعالوا بقى نشوف جبنا ايه. يلا، ده بتاع ايسر، ايه رايكم؟ ده تيشيرت بتاع ايسر، ايه رايكم؟ انا هوريكم كذا حاجه وانتوا اختاروا معايا بقى، ونقول نلبس ايه اول يوم وايه تاني يوم. ده بتاع ايسر، ايه رايك يا ياسر؟ ايه رايك؟ حلو. بيقول لي حلو. وده تيشيرت لاحمد، ايه رايكم؟ طبعا حاجات بقى روشانه، مع ان هم ما بيحبوش الحاجات دي. وهنا ده بتاع اسامه، ايه رايكم؟ جميل قوي. ده صوت على بعضه اهو. ده كده بتاع اسامه. حاجه اسامه نخليها كده، وحاجه احمد نخليها كده، وحاجه اسر نحطها كده. ده كده بتاع استاذ احمد. ايه رايكم؟ ايه رايك؟ حضرتك لما احمد كده واسامه كده واسر كده، النص فين؟ لا، ما هوريك النوس دلوقتي. يا سلام، ده انا جايبه حته طقم الانوس. استنى، وشايف البيبيونه؟ ايه رايك؟ دي بيبيونه. ده استنى، ادي شورت، ايه رايك؟ ايه رايك؟ ادي انوس. واستنى، ده في حمالات اهي، ايه رايك؟ دي الحماله والشورت والقميص، ايه رايك؟ طبعا ده جميل. ده اصلا دوت، بص عامل ازاي من تحت. ايه رايك يا مجدي؟ الله، ايه رايك؟ على انوس. يا خرابي على انوس، هيبقى جميله. ادي حاجه انوس. وهنا ثواني، ده ايه؟ ده بتاع احمد برضو، ايه رايكم؟ ده الترنج، المفروض ده كان الترنج بتاعه، بس اوريكم بقى حاجه ثانيه. نسر النادي الاهلي. ايه رايك؟ ما اعرفش بصراحه. هو نسر النادي الاهلي هو. والله. والله. طيب اهو، ده كده بتاع احمد. ادي حاجه احمد، ايه رايكم؟ نسر النادي الاهلي اهو. وده برضو بتاع احمد، ايه رايك يا مجدي؟ حلو، جميل جدا طبعا. ايه رايك؟ لا، ده بتاع الوان الكتابه العاديه. برتقول. ده كله شورت. بنتكول. لا، ده مش شورت، ده نص بنطلون. بص ده بقى، ده الاسر، ايه رايك؟ اسر فيها اوعى نص كم هنا ورماد. وده الشورت بتاعه اهو. حلو، جميل برضه. ايه رايك؟ ده كده اسر. مش الحاجه دي اللي دفعنا فيها كل فلوسنا؟ طبعا. وده اسر برضه. ده كده اكيد انا طبعا اسود. ده فيه وشاوة. الو اهو، ايه رايك؟ الو الترند. هي كل حاجه الو. مش عارفه الترندات دلوقتي كده. مفيش مين. لا مفيش مين. جدع يا. مفيش دق. ده بتاع اسر، ايه رايك؟ ده الشورت بتاعه. ايه ده؟ ايه؟ وريني، هو التيشيرت ده على طرزان بيشده القرد بيشد طرزان ولا بيعمل ايه؟ انت شوف بقى، بيشد من شعره. ده مش قنوس بالبامبز. لا بص بقى، حاجه نوسه جميله. الانوسه الحاجات الصغيره لما بتبقى صغيره بتبقى جميله. ايه رايك؟ ده كده كبير، ده لقيته كبير بس قلت مش مهم، ما ينفعوا. اهو، ودي التيشيرت بتاعه. وده توم وجيري برضو. ده التاني، ايه رايك؟ جميل. والشورت بتاعه اخضريكا. جميل. ايه رايك؟ ده نوسه بس مقاس 2، طلع بقى كبير شويه بس مش مهم. اهو، ده برضو جبته، لقيته برضو اسعارهم لقطه فجبته. ايه رايكم في الشورت؟ ايه رايكم في التيشيرت؟ هو كبير بس تحفه. انا مش هلبسه له دلوقتي، بس انا شاريه. بس ايه رايكم؟ ستيتش، ايه رايكم؟ جميل. يا ريته كان بتاعي. وبرده ده كده برده لقيته في العروض برده، قلت الانوس هينفعوا. ده الانوس ينفعه لما يجي يلعب كوره ويكبر بالظبط باذن الله. بعد 3-4 سنين. بصوا بقى، متحمسين هم ده بتاعي. لا اسر، لا ده بتاع اسامه. اوسه معلش يا اوسه، انت مظلوم، ما جالكش غير تيشيرت واحد. ايه رايك يا مجدي؟ ده مين دوت اللي ورا ده؟ اسمه ايه؟ لا وانا ما اعرفش، الراجل اللي كان مع ستيتش ده. لا، ده ما طلعش مع ستيتش. وروني كده من ورا وانا. لا، اللي هو الراجل الكبير الفضائي ده. ده كده اسامه. فين حاجه؟ بصوا اسامه حاجته سبحان الله طالع كله ابيض. ايه ده اسامه برضه. ايه رايك يا مجدي؟
ده بتاع ياسر. معلش يا ياسر انا اسفه، مع انك انت جاي لك حاجات كتير بس مش فاهم. مش عارفين حاجة. ده غير اللي انا جبتهم ولبسوهم قبل دول. يا بابا بصوا بقى في ايه. وده الاسر، استاذ اسر، رايك يا مجدي؟ استاذ اسر رايك؟ هو كله اسف. كله اسر. وده اسر، رايك؟ آسر. لا ما هو لقيته على مقاساتهم بقى انا. بصوا بقى بتاع النوس. شايفين ايه رايكم؟ شايف يا مجدي قد ايه البنطلون الجينز جميل؟ بص شكله شيك قوي. وده بقى لقيته برضو مع العروض. ايه رايكم؟ مش مهم هشيلهوله، ما هو ده بتاع يعني نوس. جبتهم عشان الحاجات دي عروض. اما ده اللي بقى البسه. العروض كانت حلوه. طبعا اسعار روعه بصراحه. وده برضو لقيته في العروض. ايه رايك؟ ده القنوس برضو، بس ايه انا مشتريهم يا جماعه اللي بعدين. ايه رايك؟ وريني كده ظهر التيشيرت. وريني كده ظهر وشه. ظهره اهو. هنا نص وهنا هو طالع وشه. ونازل من هنا. اهو. ده هنا نص وهنا نص. هنا بالظبط. بالبامبز وهنا بينهم. وهنا جبت له برضو فين؟ الله. برضو اخوه بس احمر. ايه رايك يا مجدي؟ حلو. هو مقاس 3 يا جماعه، بس انا قلت هينفعوا بعدين. هي نفس النقطه ده. هو نفس ال. بس في نقط بيضة ده. ايه رايك؟ لا تعالى بقى اوريك حته كلبسه جميله. الله. إيه رأيك؟ حلو ده. حلو. بس برضو كبيره اهو. ايه رايك؟ جميل. الحاجات دي كلها عروض. دي سلوبيتا وبنطلون حلوين قوي. في مكان هنا عندنا بيعمل عروض تحفه، وجايبه ده برضو من عندهم. ايه رايكم؟ ده بتاعي صح؟ ده بتاع ياسر برضو. ياسر بقى بيضاله بيضه في القفص. لا ليه للعيد؟ ما احنا في العيد الكبير، امال احنا في العيد الصغير. لسه ناقص يومين. ايوه مش مهم. وده لياسر. ايه رايكم؟ اهو ده كده لياسر. ايه رايك يا مجدي؟ قوي. ده النوسه جميله. ودي الشورت بتاعه صغنون اهو. ايه رايك؟ جميل. وده برضو النوسه. ايه رايك؟ حلوه النوس. ايه رايك؟ حلو قوي. كسوة العيد وما بعدها يا النوس. وادي النوس برضو. ايه رايك؟ الله. ده جميل صح؟ ده بقى ده هلبسه له يوم الوقفه. ايه رايك؟ جميل. ولبسه الطقم الاحمر يوم العيد. وده برضو الانوس. توم وجيري. اهو. ايه رايك؟ جميل. وده برضو الانوسه. النوسه كرتون. ايوه بقى شويه حاجات كده لعب يقعد بيهم في البيت في الصيف. بيحب دي اللبس لعبة الصيفي. ولا كرتون؟ وبص ايه رايك؟ سلحفاة. سلحفاه. ايه رايك؟ النوس بيتفرج على الحاجه بتاعته. النوس. سيبه بيتفرج يا مجد. حاجه النوس. هو عماله معزوم كده ليه؟ اهو. وده برضو ايه رايك؟ ايه ده هو في واحد منه؟ جبت 2. فين وريني. انا جبت حاجات كتير لدرجه جبت حاجات نفس الالوان بس مش مهم يعني. وريني. ده بقى برضو كبير بس لقيته حلو قوي. ايه رايكم؟ خامه بقى بس للشتاء بس برضو جبت. ساده بس حلو. دي الطاقيه بيقولوا عليها الاسكندريه ايه كاسكته. دي الطاقيه بقى بتاعت الطقم بتاع العيد. اللي هو بابيون. جميل. لا وليه ببيونه تانية بس مش عارفه هي فين، ضاعت في وسط الزحمه دي كلها. ايه ده بتاع العيد. ايه ده؟ شراب. ليه؟ لا ما هو قاسر كده كل شبشب حاطط له شراب. والله والله. ده الشبشب بتاع ياسر. الشبشب بتاعته اللي هناك حاطط لها شرابات. ده سبايدر مان بتاع ياسر بتاع العيد. طبعا العيال ما بتحبش الاختراعات ولا العلي ولا كده. ده بتاع اسامه. وده بتاع بيسو. الاثنين جابوا زي بعض. ياسر حب يغير. ده بقى ده لاحمد. ايه رايكم؟ ايه رايك يا مجدي؟ ايه رايك؟ جامد. اهو. جامد. جميل صح؟ اهو. ده كده بتاع احمد عشان يبقى عنده. وفين حاجه احمد اهي جنبي. النوس اكتر واحد جاله هدوء. وده بتاع واسر. وده بتاع اسامه. وده بتاع اسامه. ليه؟ ما انا لسه جايبه لهم كل واحد جايبه له 6 تقومه صيفي. ايه رايك؟ ده كده بتاع اسامه. فين اوسه؟ حاجه اوسه هنا الغلبان. اوسه مش غلبان بس انا بقول عليه غلبان بكبر بخاطره. ده بقى طقم العيد بتاع بيسو الترندي. ايه رايكم؟ بصوا بنطلونه ساعدين. اهو. هبقى اصوره
واوريكم الاوتفيت بتاع كل واحد عامل ازاي. وده الله يسلمك اهو، ده تنقية بيسو، مش انا اللي منقيه. ايه رايكم؟ ده الجديد، الموضه الجديده. فين حاجه تحت اهو على الكوتشي ده طبعا. اه ده الكوتشي بتاع احمد. ايه رايك؟ الجنب بقى وريني كده الجنب رايق. التانية. ايه رايك؟ جامد صح؟ لا الجنب التاني اهو عامل زي رش من فوق. بس تحفه، ده حلو. والخامه بتاعته روعه. ده كده بتوع، ده بتاع آسر شورت جينز. ايه رايك على التيشيرتين؟ اجيبه كده؟ ايه رايك؟ حلو، هحطه على حاجتي. التاني ده بقى بتاعي. وده بتاع اسامه، اكيد يا اوسه، يعني هنساك يعني؟ ما يرضينيش. على قد ده. اهو اسامه وآسر زي بعض. ايه رايكم بقى في الحاجات؟ يا رب يكون عجبتكم. بس اكتر واحد بس الحاجات دي واحنا ملناش حاجه. لا، انت عايز يبقى لك ايه؟ ماشي. لا مالكش حاجه طبعا. يعني المهم بس ايه رايك بقى؟ احلى حاجه في كل ده هو طقم قلب. الطقم بوفيون كبوفيون. هو ده احلى حاجه في الموضوع كله. كل حاجه حلوه. بس عروضهم حلوه على كده. اسعارهم تحفه بصراحه، يعني كانوا عاملين حاجات وعليها حاجات هديه. ايه رايكم؟ يا رب الفيديو يكون عجبكم. طب احنا ما خدناش الهديه ليه ورجعنا العروض؟ يا سلام نبقى نقول لهم المره الجايه بندينا حاجه. واستنونا بقى، انا جايبه لهم حاجه تانية تحفه، اتفرجوا عليها، استنوني هفاجئهم بيها. يلا، عايزين حاجه؟ سلام.